يا رب إن شاء الله يجعلك مع الشهداء، والله اشتقنا لك يا ستي يا عثمان. مر عام على فتح إسرائيل التحقيق بمقتل فلسطينيين عزل برصاص جنودها عند حدود قطاع غزة. الجنود الإسرائيليون لا يبعدون سوى أمتار قليلة جدا فقط. لم تصدر أي إدانات أو تكشف نتائج التحقيق. أكثر من 300 فلسطيني قتلوا برصاص جنود إسرائيليين منذ انطلاق مسيرات العودة، رغم الطابع السلمي العام لهذه التظاهرات. من يعطي الأوامر؟ ولماذا يقتل المتظاهرون؟ כוח בשטח מנהל מולם קרב יריות, 15-20 אנשים. يكشف التدقيق في الكثير من الحالات عدم وجود أي خطر يستدعي تطبيق قواعد الاشتباك. قلت له ايوه شايف ايوه بمشي، شايف راح ايوه فاضي، مع سكينه مع حجر مع باروده مع فاضي ما حش شيء. هل حقا تستغل حركة حماس وفصائل فلسطينية التظاهرات السلمية لتحقيق مكاسب عسكرية خدمة لحسابات داخلية كما تتهمها إسرائيل؟ نحن نعتبر أن قطاع غزة تحت السيادة الفلسطينية، ولا أحد يستطيع أن يمنع أبناء قطاع غزة وأن يصلوا سياج. منذ 30 من مارس آذار عام 2018 تاريخ بدء مسيرات العودة وكسر الحصار، ومقابر غزة ما فتئت تستقبل المزيد من القتلى برصاص جنود إسرائيليين. ومن بين الكثير من الحالات التي يعتقد بأن جنودا إسرائيليين قتلوا فيها متظاهرين عزل، لم تفتح إسرائيل أي تحقيق رسمي إلا في حالتين فقط. عبد الله كان شاهدا على إحداهما. كان عمره لا يتجاوز العامين حين فرض الحصار على قطاع غزة بعد فوز حركة حماس في الانتخابات الفلسطينية عام 2006. العام الماضي فوجئ بمقتل صديق طفولته خلال مشاركتهما معا في المسيرات التي أطلق عليها اسم مسيرات العودة وكسر الحصار. كان نفسي ألحق عثمان ولا بعرف أقعد إلا معاه، دايما مع بعض. قتل عثمان على بعد بضعة أمتار من عبد الله برصاصة أطلقها جندي إسرائيلي حين اقتربا من السياج الحدودي. منذ ذلك اليوم لا تفارق صورة صديقه خياله. هذه دفعة أخرى ورشقة أخرى من قنابل الغاز. كنت حاضرا يومها ومررت بجانبهما عدة مرات. ها هو عبد الله بالأزرق يلتقط حجرا، ومن خلفه عثمان الذي لا يعرف ما ينتظره بعد أقل من ساعة. طفلان لم يتجاوزا 14 من العمر جاءا لمشاركة المتظاهرين في هذه الجمعة التي خصصت للتضامن مع سكان منطقة الخان الأحمر في الضفة الغربية المهددة بالهدم من قبل إسرائيل. يتحدر عبد الله وعثمان من حي فقير قريب جدا من السياج الحدودي. كالكثير من أطفال غزة تركا المدرسة مبكرا لإعالة عائلتيهما. يعمل عبد الله في محل لتصليح السيارات القديمة المستهلكة. لا يبعد سوى أمتار قليلة جدا عن منزل عائلة صديقه عثمان الذي رفعت صورته هنا للتذكير به. قبل ما يروح كان عندي، بقيت بعتها يشتري لي من الدكان واجا وشرى لي. اللي انا ايش بقول له يا عثمان ولكن اليوم ما تروحش على العوده. بقول لي ليش ما اروحش؟ بقول له حاميه اليوم العوده. اسحق تروح يا عثمان. رفض عثمان يومها الاستماع لنصيحة جدته والتحق برفيقه عبد الله، وتوجها معا للمشاركة في مسيرات العودة. دعمت حركة حماس مسيرات العودة وكسر الحصار
كخيار سلمي بعد الثمن الباهظ الذي تكبدته خلال 3 حروب دامية مع إسرائيل. لكن فداحة الخسائر البشرية التي ترتبت عن هذه المسيرات لم تنجح في فرض ضغوط على إسرائيل لرفع حصارها المستمر على القطاع منذ 13 عاماً. سقط العدد الأكبر من قتلى مسيرات العودة خلال تظاهرات غير مسبوقة في 14 من أيار مايو عام 2018 احتجاجاً على نقل السفارة الأمريكية من تل أبيب إلى القدس. كان يوماً عصيباً على القطاع انتهى بمقتل أكثر من 60 فلسطينياً وإصابة نحو 2000 متظاهر. نحو 20 منهم قتلوا في موقع واحد رداً على إطلاق نار من قبل متظاهر فلسطيني باتجاه الجنود الإسرائيليين الذين ردوا بدورهم على مصدر إطلاق النار على الفور بقوة كبيرة. تقريبا وصل الآن هؤلاء المتظاهرون إلى السلك، لا يبعد سوى 10 أمتار. هذا هو أول متظاهرين حاليا يقف تماما أمام السلك. كشف تحقيق لبي بي سي أن وحدة مراقبة تدار من قبل ضباط استخبارات إسرائيليين تبعد أميالا عن القطاع هي التي تقوم بمراقبة المتظاهرين عبر الصور التي تبثها كاميرات موزعة على السياج الحدودي والتواصل مع الجنود المنتشرين هناك. وعرض الجيش الإسرائيلي على بي بي سي صورا من الكاميرات الحرارية قال إنها تؤكد حدوث إطلاق نار من وسط المتظاهرين بالإضافة לבעض التفجيرات. והיה אפשר לשמוע אותו גם בקשר שהלוחמים בלחץ. כוח בשטח מנהל מולם קרב יריות ש-15-20 אנשים הוציאו אקדחים וירו בכוח מטווח באמת אפסי. המון פיצוצים, המון שחור, ואני חושבת שהבלגן שהלך שם, בסופו של דבר אנחנו יודעים איך הוא נגמר. اعترفت حركة حماس بإطلاق أحد المتظاهرين النار، لكنها قالت إنه كان تصرفاً فردياً. لكن متحدثاً عسكرياً إسرائيلياً أبلغ بي بي سي أنه كان لدى الإسرائيليين معلومات استخباراتية تفيد بأن وراء جموع المتظاهرين السلميين كان يتخفى مقاتلون من كتائب القسام يتحينون الفرصة لاجتياز السياج الحدودي واختطاف جنود إسرائيليين. ويقول إن هذا ما أدى لاتخاذ القرار بالرد بحزم على أي محاولات لعبور المتظاهرين إلى الجانب الآخر. تنفي حركة حماس بشدة صحة هذا الأمر. في المواقع الأخرى كافة وعلى امتداد السياج الحدودي لم تسجل أي محاولات لاستهداف جنود إسرائيليين، ما يبقي السؤال مفتوحا: لماذا قتل 40 متظاهرا آخر بعيدا عن الموقع الذي شهد حادثة إطلاق النار؟ من الجانب الآخر بدا المشهد مختلفا. تخشى إسرائيل أن يستطيع آلاف المتظاهرين اجتياز السياج ومهاجمة المستوطنات القريبة من الحدود مع القطاع، خاصة وأن غالبيتهم من اللاجئين الذين يتحدرون من بلدات وقرى داخل إسرائيل. يقول خالد البطش القيادي في حركة الجهاد الإسلامي ورئيس الهيئة العليا لمسيرات العودة إن هدف إسرائيل هو كسر إرادة الفلسطينيين لوقف التظاهرات، لكنه تجنب الإجابة عدة مرات عن سؤال بخصوص استخدام الأطفال في هذه المسيرات. راهن كثير من الناس وما زلنا نراهن نحن على العدالة الدولية في حماية هذه المسيرات، في تقديم القناص القتلة إلى المحاكم الدولية، وما زلنا نراهن على هذا الأمر رغم إدراكنا المسبق كما قلت لك أن المعايير المزدوجة في النظام العالمي ما زالت هي التي تسود المرحلة وما زالت تشكل حماية لإسرائيل. What a glorious day. Remember this moment. الحكومة الإسرائيلية التي كانت تحتفل يومها بنقل السفارة الأمريكية من تل أبيب إلى القدس أكدت حقها في الدفاع عن النفس، ورفضت الانتقادات والدعوات الدولية لإجراء أي تحقيق فيما جرى. دفنت غزة قتلاها
وطويت صفحة ذلك اليوم بتبرير متحدث عسكري إسرائيلي بأن ضخامة أعداد المتظاهرين وكثرة المحاولات لاجتياز السياج قد تكون أدت لوقوع بعض الأخطاء. لكن مقتل عثمان صديقي عبد الله بعد شهرين لن يتيح الكثير من المجال للجيش الإسرائيلي لتبرير ما أقدم عليه الجندي الذي أطلق النار. الله يرحمه. يستحضر والد عثمان ما جرى في ذلك اليوم بأدق التفاصيل. اقسم بالله يوم الجمعه اتغدى ما سمعت له صوت. هذا راجع نفسه بعد ما سجل، راجع نفسه انا وامه مثلا انا وست ونقول طب اتكلم ما تكلمش، ابقى لي شيء، راجع نفسنا هذا بعد ما تكلمش ولا حكى، اتغدى وطلع. جينا من هنا هيك رحنا هيك لفينا شوي، طبشنا هنا 10 دقايق لقينا الناس غير خاشة ولا قاشوقنا. ها هما عبد الله وعثمان يتقدمان باتجاه السياج الحدودي. ابتعد عبد الله حين شاهد جنديا إسرائيليا يطلق النار من بندقيته، لكن عثمان لم يبدو عليه الاكتراث. لقينا 3 بنات قاعدين غاد ونمشي نروح عندهم غاد احسن عشان فيش جنود، ما كناش عارفين الجنود هذا. قدمنا زيك طبشنا 5 دقايق وخشينا. أطلق الجيش الإسرائيلي كميات كبيرة من قنابل الغاز لإبعاد المتظاهرين عن السياج، لكن ابتعادهم لم يكن ليستمر أكثر من دقائق معدودة قبل أن يقتربوا مجددا. هذه المسافة فقط التي تفصل المظاهرين عن السلك الشائك الذي يشكل خط الحدود بين إسرائيل وقطاع غزة. الكثير من الأطفال اقتربوا من السياج يومها بطريقة عبثية بدت كأنها لعبتهم اليومية. ها هو عثمان قبل دقائق من مقتله يمازح أصدقائه مدعيا أنه أصيب. صاحبي بقول له وين عثمان؟ بقول له ادو هيك، واحنا مشينا وراه قلت عثمان وراي، قال لنا نلقي السلك وراه. قلت له امشي وراه باش تقول له، لا قال بهم مش عادي امشي. لحق عثمان الفتيات اللواتي اقتربن من السياج، مد يده للمسه فأطلق جندي إسرائيلي رصاصة في الهواء لإخافته. قلت له طلع الجندي من التبة جنبيه، قال لا بس منظر. قلت له طلع يقنص عليك. لا يبعد الجندي الذي أطلق الرصاص في الهواء عن عثمان سوى أمتار قليلة جدا على الجانب الآخر من السياج. طلع علي وطلع على السلك، ننزل وروح على الشقة هذه. حين اقترب عثمان من السياج بدأ أحد المتظاهرين يصرخ بهتافات عبر مكبر الصوت، ما دفع مصور BBC للالتفات بكاميرته باتجاهه. لكنني ظللت أراقب الطفل من موقعي صب، والذي ما لبث أن سقط برصاصة بعد بدئه بتسلق السياج. يبدو أنها إصابة قاتلة هذه الإصابة. كنت قريبا ما يكفي لإدراك أنه قد قتل على الفور. إصابة قاتلة تعرض لها هذا الشاب عند هذه اللحظة منطقة، على الأغلب هو القتيل الأول في هذه التظاهرة. يعني زي الطفل، لا كان معه سكينه ولا كان معه حجر ولا كان مقلاع ولا كان، والله العظيم لو انه طلع على السلك فوق والجندي زعق عليه لخوف وشرد الولد، قالوا لو شاته جون لا في رجله في اصبعه قادر يعني كيف ما كان تصيبه، حط له في القلب مقتل. حين أعددت التقرير يوم مقتل عثمان رفض أي مسؤول إسرائيلي التعليق على الأمر. تقرير الطبيب الشرعي الذي عاين جثة الطفل عثمان يقول بأنه تعرض لإطلاق عيار ناري دخل من يسار الصدر وخرج من يمينه، أحدث تهتكا شديدا بالأحشاء الداخلية وتمزقا بالأوعية الدموية ونزيفا حادا.
رحت شفته طلعت عليه زي هيك، مش قادر اشوفه ولا قادر امسكه ولا، خلص وقف قلبي. لقيته قاعد بشخور هيك، خلص عمره. يوضح التصوير للحظة مقتل عثمان المكان الذي انتهت إليه الرصاصة التي خرجت من ظهره. كادت أن تصيب متظاهرا آخر. خلال إعداد هذا التحقيق استطعنا الوصول لأحد المصورين الفلسطينيين الذين يعملون مع وكالة أنباء غربية، وكان موجودا لحظة قتل عثمان. أخبرني أنه صور المشهد، لكن الوكالة لم تبث الصور في حينها. بعد التواصل مع الوكالة استطعنا الحصول على الصور التي تعرض هنا للمرة الأولى، وتوضح كيف قتل الطفل برصاصة مباشرة اخترقت صدره. هذه هي اللحظة التي أردي بها عثمان، والتي نعتذر عن عرضها بالنظر لقساوتها. بعد نحو شهر على الحادث وفي خطوة نادرة، فتح الجيش الإسرائيلي تحقيقا داخليا في حادث مقتل عثمان وشاب آخر قتل في اليوم الأول لبدء تظاهرات العودة. قال بيان عسكري إن التحقيقات الأولية تشير إلى أن القوات المعنية بالحادثتين لم تلتزم بقواعد إطلاق النار. الحادث الآخر الذي يحقق الجيش الإسرائيلي فيه هو قتل جنود إسرائيليين لعبد الفتاح عبد النبي. كان الشاب يحاول مساعدة صديقه الذي وجد نفسه في مرمى نيران قناص إسرائيلي وهو يحاول جلب إطار سيارة لإحراقه. ثمة الكثير من الصور التي توضح الاستهداف المباشر للشاب قبل أن يصل إليه عبد الفتاح ويقتل برصاصة مباشرة. يتهم الفلسطينيون إسرائيل بقتل العشرات من المتظاهرين العزل باستهداف مباشر، لكن إسرائيل تقول إنها تجري تحقيقات داخلية باستمرار، وأن من قتل من المتظاهرين السلميين لم يكن مستهدفا عن عمد وإنما قتل خطأ. تدرك جدة عثمان التي شهدت الكثير من فصول هذا الصراع الممتد منذ عقود ألا نهاية قريبة لآلام غزة، وأن ثمن التظاهرات بات كبيرا جدا، لكنها تقول إنه لا يوجد خيار آخر أمام الفلسطينيين. فيش هذه إلا غير الله اللي تقدر عليهم. أما هي قدمت الناس شهداء، طلع البرية قديش ما فيها، طلع البرية هذا اللي هان واللي غاد واللي هذا كله شهداء، كله شهداء. في الحرب قديش، في العودة قديش راحوا شهداء، راحت جرحى قديش في العودة.